تخيل عزيزي تبقى طفل فقير، معكش فلوس حتى تجيب أكل، ولكن بعديها بسنين تبقى من أفضل وأغنى لاعبي كرة القدم في العالم. دي مش قصة خيالية، دي قصة كريستيانو رونالدو، أفضل لاعب في تاريخ كرة القدم من وجهة نظري ومن وجهة نظر ناس كتير. فيا عزيزي النهاردة مش هنتكلم عن إنجازات رونالدو أو هو راح فين أو عمل إيه، النهاردة هنتكلم عن قصة رونالدو اللي محدش اتكلم عنها، وهي الجزء الأساسي في نجاح رونالدو. ازيك يا عزيزي؟ أتمنى تكون بخير. النهاردة يا عزيزي جايين نتكلم عن كريستيانو رونالدو أفضل لاعب في العالم يا عزيزي. وقبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على النبي وتوحد الله في سرك وتشترك في القناة، ولو الفيديو ده وصل 50 لايك هنعمل بقى قصة كريستيانو رونالدو بالتفصيل. ويا عزيزي أسيبك مع القصة. كريستيانو رونالدو اتولد عام 1885 في البرتغال في أسرة فقيرة جدا. أبوه شغال شغلانة بسيطة وأمه بتكافح علشان تصرف على البيت، وأبوه كان من مدمنين الكحول بطريقة غريبة. وكريستيانو رونالدو كان بيلعب كرة القدم في الشارع، وكمان ساب المدرسة وقال إن أنا مش عايز أروح المدرسة وإن الدراسة ديت مش هتفيدني بحاجة. كريستيانو رونالدو يا عزيزي جه عليه أيام ونزل اشتغل عامل نظافة علشان يعرف يصرف على نفسه وعلشان يعرف ياكل ويأكل إخواته. وهو بيلعب في الشارع يا عزيزي انتقل إلى نادي سبورتنج لشبونة، النادي اللي بدأت فيه قصة كريستيانو رونالدو. ولكن حصلت مشكلة وهتكون أكبر عقبة في تاريخ كريستيانو رونالدو وقتها، وهو إن عنده مشكلة في القلب، والدكاترة شخصوها إنها مشكلة خطيرة، ودي كانت كفيلة تخلي رونالدو ما يلعبش كورة للأبد، وما كناش هنعرف أصلا إن في لاعب اسمه كريستيانو رونالدو. ولكن رونالدو عمل العملية والعملية نجحت ورجع أحسن من الأول وبدأ يتمرن، ودي كانت نقطة تحول كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو يتصعد للفريق الأول في نادي سبورتنج لشبونة ويقدم أداء فردي، وكان لعبه استعراضي، ولكن من أعظم أندية الدوري الإنجليزي وهو نادي مانشستر يونايتد يختاره ويجيبه ويضمه للفريق. وكريستيانو رونالدو برضه يقدم أداء يبهر الناس وينتقل لأفضل نادي في تاريخ كرة القدم ألا وهو الملكي ريال مدريد، ويصبح هناك من أفضل. وقتها كان كريستيانو رونالدو من أغنى وأفضل لاعبي كرة القدم، وحقق الكرة الذهبية والتشامبيونز ليج والليجا، وعمل أداء يبهر الناس. مش مهم يا عزيزي البداية تكون إيه، المهم النهاية هتكون إيه. قصة كريستيانو رونالدو يا عزيزي مش مجرد قصة عادية، قصة كريستيانو رونالدو بتعلمك الصبر وإن ما تستسلمش، فاهم؟ وما تقولش إن مفيش كورة في مصر. هو فعلا مفيش كورة في مصر، بس برضه يا عزيزي لازم نراعي الجرينتا والشغف. فعزيزي انا عايزك تقول لي انت لو مكان كريستيانو رونالدو وجات لك المشكله ديت وتعرضت لكده ونشأت كده، كنت هتكمل ولا كنت هتستسلم؟ وده كان نهايه فيديو النهارده عزيزي، وشوف عايزني اعمل لك قصص ايه الفيديوهات الجايه. وما تنساش تصلي على النبي وتشترك في القناه، عايزين نوصل 200 سبسكرايب. وسلام عليكم.